للحظة من اللحظات رح تقول شو عم يصور لنا يامان؟ حجر ورمل وبحص وما بعرف شو، بس الموضوع مختلف 180 درجة عن الشيء اللي انت شفته. صدقني انت كنت عم تشوف هذا الحجر وفي عمق مياه مترين. يقال انه كثير من الخبراء اجوا لهذا المكان نبع عين الفيجة، وبعد ما عملوا تحليل للمياه هون وبعدد من الدول الأوروبية تبين معهم، شوف، انه نبع عين الفيجة هو أعذب مياه موجودة بالعالم. طبعا هدول العلماء والخبراء. أما المجرب يمان بيقول لك انه هي المي مو أعذب مياه فقط موجودة بالعالم، هي أطيب مي ممكن تشربها بحياتك. وبيقولوا كمان اللي بيشرب من مية الشام ما بينسى طعمتها. فإذا شربت من مية الشام اكتب لي بالتعليقات شو رأيك، طيبة ولا طيبة؟